شوف هلا هلا ايش دا تسوي؟ ايش دا تسوي؟ لا زين هسه فرصة. السيارة عطلة صار لها 4 ساعات، دا زين انطيني الدرنفيس. هاي الدرنفيس. باوع، طبعا اخوي الصغير، الدرنفيس الكبير. هاي الدرنفيس خلينا الكبير. نلحق. كاكا، السلام عليكم. عليكم السلام. هلا. والله كاكا، انا ما اعرف شو قلت كنت. شو قلت؟ البارحة شفت هاي السيارة وحيل عجبني. من البارحة شفت السيارة؟ اي والله، قلت انا اشتريها وانا حاضر، اي سعر تريدن انا حاضر. تشتري السيارة حبيبي؟ نعم. هاي السيارة مو إلنا، هاي مال دائرة دائرة. بسيطه، انا يروح هي شوي دائره. تسوية دائرة. هي شوي دائره. لا حبيبي، هاي مو للبيع، احنا ما نبيع، اعطينا اللقم. عندكم سيارة ثانية اني يشتري. لا، ما عندنا سيارات، اني سايق مال دائرة، هذا موظف بالدائرة. دائرة. اي خلاص، انا احكي دائرة واخذها. الما تاخذ؟ سياره. لا، مو قلت لك ما ابيع يا حبيبي، ما ابيع ما ابيع، اسمعنا 13. انا وين كاكا؟ ها. انا احكي ويا دائرة سعر. يحكي وياك كان سعر يفيدك. انت يفيدك؟ اي يفيدك. اي حبيبي، هسه مو هاي قلت لك مال دائرة، بعدين ما تتسجل بالمرور. ما يهمني يسجل ما يسجل، ما يهمني، اني يروح ياخذها على الشمال، من على الشمال ياخذها على ايران. الشمال تاخذها للايران؟ اني ياخذ كل شيء، ياخذ كل شيء على شمال، على ايران، على ايران، على ايران. ايه. هاي تبيعها، اخذها على الشمال، على ايران. هنيئة. ايه. يا ادري الجك مال السيارة هو ابيعها. لا، هذا اني اخذ كم تستفاد من عنده. شلون؟ اني يهرب بي بضاعه. بيه؟ قنانه غاز، نفط. ادري. عرباني. دمبر هو، دمبر هو، دمبر هو. حبيبي لا تداهرنا، رحمه على والديك، قلت لك انت تاخذ سيارة للشمال للايران. اي. احنا يودونا الابو غريب الجديد، سجن سجن. بسيط، انا اروح هيك ابو غريب. انت يحكي ابو غريب؟ انا احكي اي وحده. يعرف ابو غريب؟ من رخصتك. دليلها. اقول لك الظروف مو تمام. ايه. نبيع. بيع. ها. فرصة. والله انا اقول تبيع انا احسن. واحنا نبيع. نفلت من ناحية. وين نروح؟ نفلت شنو، وين نروح؟ ها نفلت، احنا نبيع. نبيع، خوش شروه. ها هي والله خوش بعتوا وانا خوش اشتريت. دولار دولار، يلا دولار. انا حاضر. يلا دولار دولار. هلا وكاكا. هذا ناصب عليكم ومسوي نفسه كاكا مو؟ إيه. هذا مطلوب القوات التحالف لانه مشتري اكثر من سيارة بالنصب. تمشي اخوي، امشي. قول لهم اخذت الحقنا من البطانيه. نبيع. نبيع. خوش شروه، خوش شروه، يا شروه، يا.